أنا منصور حسين مع رسالة موجهة إلى رئيس وزراء باكستان محمد عمران خان في قناة منصور ديسكفري. أصدقائي، شارك هذا الفيديو قدر المستطاع حتى تصل الرسالة إلى رئيس الوزراء سيدي المحترم. بعد الطلب يطلب ذلك. الأحكام الإسلامية لها أهمية خاصة في دستور 1973. تنص الأحكام الإسلامية على أنه لن يتم وضع مناهج للقرآن والسنة. لكن الموقف هو أن منهج النظام الشمسي بأكمله مبني على أكثر من 100 آية من القرآن الكريم والعديد من الأحاديث النبوية. يتعامل القرآن والأحاديث مع حركة الشمس والقمر والنجوم، بينما لا يوجد دليل على حركة الأرض. منذ حوالي 250 عاماً تم إعلان القرآن كاذباً من خلال تقديم نظريات زائفة وتطبيقات عملية للنظام الشمسي، وتم الاحتفال بالفرح. لكن للأسف كان العلماء يحدقون مثل المتفرجين، لم يدافع عن القرآن والأحاديث. لذلك فالأرض لا تدور في محورها ولا في مدارها، لكن السماء الأولى كلها تدور حول الأرض. لدي مئات البراهين العملية للقرآن الكريم والعديد من الأحاديث النبوية. أتحدى العالم كله ليواجهني أمام وسائل الإعلام والقضاة. أطلب من رئيس الوزراء ألا يكون هناك مجال للنظرية المعادية للإسلام في هذه الأمة التي وهبها الله. سيكون من دواعي سروركم إزالة النظرية المعادية للإسلام من المناهج الدراسية في باكستان وتضمينها وفقاً للقرآن الكريم والأحاديث النبوية.